عليكم ورحمة الله. فقط ملاحظة تستطيع أن تعتبرها غريبة. تمام. يعني حقيقة تشوف السوريين والفلسطينيين فرحوا بالتأهل للدور الثاني في كأس العرب. النقطة ليست هنا، النقطة أن الفلسطينيين تحديدا والسوريين خسروا تضامن الشعب التونسي معهم. راح تسأل يعني شو علاقة كرة القدم بتضامنهم مع الشعوب؟ لو تركز في بداية الدورة في المباريات التصفيوية، هذا اللاعب الفلسطيني الذي استفز الليبيين، شفتم القرار الذي اتخذته ليبيا للأسف الشديد. الأمر نفسه الآن راح يتكرر، بينما كانت فلسطين في عيون يعني القاعدة الشعبية تمثل النضال والثورة والفداء، أصبحت الآن تمثل شيء آخر. فالخسارة الآن محققة. ماذا يتأكد هنا؟ أن هذه البطولة للمرة الثانية تسعى وترسخ للعداوة بين البلاد العربية. المرة الماضية يعني 21 شفنا كيف سعت الجزيرة عن طريق الشوالي من أجل خلق عداوة حقيقية بين الشعب الجزائري والشعب التونسي. الآن الذي رأيناه ماذا ترتب عليه؟ يعني التوانسة شعروا لصح التعبير بخيبة أمل، وكان الأصل مجرد كرة قدم، ولكن يترتب عليه أشياء. عارفين الشيء الذي حصل بين الجزائر ومصر 2009 وبقيت آثاره حتى اليوم. ولو تشوف العلاقة يعني بين القاعدة الشعبية خاصة الرياضية بين الجزائر وتونس بعد ماتش النهائي لكأس العرب الماضي غير لما كانت قبلها. ماذا يعني؟ أن الكرة أو الذين يتحكمون فيها استطاعوا أن يخلقوا ثغرة في الجدار القوي بين الشعب الجزائري والشعب التونسي، والأمر نفسه الآن استطاعوا أن يخلقوا هذه الثغرة الكبيرة بين جماهير الكرة، وأصبحوا ينظرون لفلسطين ليست فلسطين الثورة وفلسطين المقاومة وفلسطين الجهاد وفلسطين غزة، أصبحوا ينظرون إليها بمنظور سلبي للأسف الشديد. هنا تعرف خطر الكرة وخطر التوجيهات. حتى هنا لما تشوف أسف المعلقين، هو لا يتأسف على المباراة أو أن تونس أقصيت أو سوريا وفلسطين لم يسجلوا، هو يخلق في عداوة ضمنية. هو لما يتأسف لك، شوف كل المعلقين اتفقوا على أنهم حزينين أن سوريا وفلسطين لم يلعبوا ولم يسعوا لأن تكون مباراة أو يحافظوا على الميثاق الكروي. كيف فجأة يتفق لي كل مذيعي قناة الجزيرة وقناة البيان وقناة الكأس على طرح واحد؟ هنا تعرف أن فيه أدلجة حقيقية وخلق عداوة حقيقية، يعني امتدادا للتخريب الذي بدأ في الوطن العربي. رجاء تكون الرسالة وصلت لكم مني جزيل الشكر. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.